السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نبداو التصحيح ديال لي كونكور ديال لو ان سي جي ديال الاعوام اللي فاتوا. بالنسبه للكونكور كيفاش كيكون على شكل كيو سي ام، يعني كيسيون اشوا مولتيبل. كيعطيوكم سؤال وكيعطيوكم 4 ديال الاختيارات وانتم خاصكم تختاروا الجواب الصحيح صافي. ولمعلوماتكم هذا الكونكور هذا كيكون فيه سيستم كنديان، يعني الا جاوبتي جواب صحيح كتكون عندك 3 النقط، جاوبتي جواب غلط كتكون عندك ناقص نقطه، والا ما جاوبتيش كيتعطى لك زيرو صافي. يعني هادشي كيعني الا ما كنتيش متاكد من الجواب من الاحسن ما ديروش باش ما تمشيلكش نقطه صافي. بالنسبه للكونكور شنو كيكون فيه في الاول كيعطيوكم واحد التكست كتقراوه باللغه الفرنسيه، تكست ولا جوج ديال لي تكست. ابري كيعطيوكم لي كيسيون ديالهم، كيسيون دو كومبريهنسيون ديال الفهم اي دو ميموريزاسيون ديال كيختبروا الذاكره ديالك. خاصك يعني ملي تكون كتقرا داك التكست في ديك المده كتكون 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه، خاصك تحاول تعقل على المعلومات اللي كاينين في هذاك التكست. ابري كيعطيوكم تيست ديال الرياضيات ماشي داكشي ديال الباك، ماشي التكامل ماشي الدوال ايتترا، ما كيكونوا غير لي زاستوس واي حاجه كتعتمد على الذكاء وعلى المنطق. التيست الاخر كيكون في الثقافه العامه، يعني كيختبروا الثقافه العامه ديالك في السبور في البوليتيك في اي حاجه عندها علاقه بالعالم. يعني خاصك تكون شويه كتطالع على الاخبار، عارف شنو واقع في الدنيا. ابري كيعطيوكم تيست ديال اللغه الفرنسيه كتكون فيه الكونجوغيزون ليكسيك لورتوغراف داكشي ديال الابتدائي وديال الكوليج. دونك اليوم انا غادي ندير لكم غير كولتور جينيرال، غادي نصحها هي واللغه الفرنسيه. بالنسبه للتكست الميموريزاسيون والكومبريهنسيون ديالو صراحه ما عرفتش ما عندي كي ندير ليه، حيت فوالا غيكون عندك داكشي في التكست وغادي تقارنوا بلي كيسيون ابري. يعني لي كيسيون اصلا الجواب ديالهم كاينين في التكست، يعني ما غيفيدكم بوالو انا اللي عطيتكم لي ريبونس. وبالنسبه للرياضيات انا ماشي التخصص ديالي، دونك من الاحسن يتكلف به شي واحد اخر. دونك نبدا بالكولتور جينيرال. اول كيسيون قال لك كولتور جينيرال دوري هي 20 دقيقه، يعني هاد الكولتور جينيرال كدوزها في 20 دقيقه. الوغ قالك كو سينيفي هاد السيجل هذا سي او دي او ا او، شنو كتعني هاد السيجل هادي؟ دونك واش كوميونيتي ايكونوميك دي زيتا دو لافريك دو لويست ولا confédération économique des États de l'Afrique de l'Ouest ou la confédération étatique des économies de l'Afrique de l'Ouest ou la communauté des États et des économies de l'Afrique de l'Ouest. Alors هاد السيجل هذا كيعني communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. هذا هو المعنى ديال CEDEAO صافي. لا كيسيون الاخرى اللي تبعها قال لك ليجير كومونس اون، واش يعني ليجير هي السنه الهجريه صافي. السنه الهجريه واش بدات من 622 بعد الميلاد ولا 642 بعد الميلاد ولا 632 بعد الميلاد ولا 652 بعد الميلاد؟ لا ريبونس الصحيحه هي الاولانيه 622 بعد الميلاد صافي. La question الاخرى dans quelle ville marocaine sera installée l'usine du groupe PSA Peugeot؟ ما تنساوش هذا الكونكور راه ديال 2018، نسيت ما قلتهاش لكم. دونك هذا واحد الشركه ديال السيارات PSA Peugeot في اين مدينه كانت في اين مدينه غادي تبنى؟ واش في بوسكوره ولا مكناس ولا قنيطره ولا طنجه؟ الوغ الجواب الصحيح هو بي كنيطره. هذه هي المدينه اللي غادي يكون فيها هاد لوزين هذا ديال هاد السيارات. الوغ الكيسيون الاخرى قال لك كيلي لاكطويل بريزيدون دو سي جي او ام، شكون هو الرئيس ديال سي جي او ام؟ واش فتح الله وعلو يمكن وعلالو، مريم بن صالح ولا عمر عزيمان ولا صلاح الدين مزوار؟ الوغ الجواب الصحيح هو مريم بن صالح، هو بي. مريم بن صالح راه فترة معروفة. Parmi ces livres, lequel appartient à طاهر بن جلون؟ دونك طاهر بن جلون هو واحد الكاتب مغربي معروف بزاف، خاصكم تكونوا صراحة كلكم عارفينه، وعنده بزاف ديال الكتوبه. من بين هاد الكتوبه اللي كاتبين هنايا هاد العناوين شكون هو الكتاب ديال هاد الكاتب هذا؟ واش او دولا دو توت بودور ولا او بونور دي دام ولا لونفون دو سابل ولا لو باسي سامبل؟
Alors هنا la bonne réponse هي C, l'enfant du sable. هو الكتاب ديال هو le livre ديال طاهر بن جلون. La question الأخرى قال لك être ou ne pas être. أكون أو لا أكون. شكون اللي قال هاد الجملة هذه الشهيرة؟ واش إيميل زولا باردون ولا أونوري دو بالزاك ولا فيكتور هوغو ولا ويليام شكسبير؟ ألوغ هاد المقولة الشهيرة قالها ويليام شكسبير. La question الأخرى قال لك en quelle année fut inaugurée la grande mosquée Hassan II؟ في أي عام تدار التدشين ديال المسجد ديال الحسن الثاني؟ واش في 1983 ولا في 1989 ولا في 1993 ولا في 1998؟ الجواب الصحيح هنايا هو 1993 يعني لا ريبونس سي. لا كيسيون الأخرى قال لك لو ماروك a présenté sa candidature pour l'organisation de la Coupe du Monde شحال من مرة؟ واش 2 fois 4 fois 3 fois ولا 5 fois؟ المغرب قال لك شحال من مرة قدم يعني قدم يعني المشاركة ديالو باش أنه ينظم كأس العالم، ماشي شارك فيه، ماشي زعما لعب فيه، مي بغى ينظم كأس العالم. شحال من مرة؟ عدد ديال المرات هي 4، دونك هادي راه الدراري يمكن يكونوا عارفينها. 4 ديال المرات، وجو بونس 2026 غتكون هي رقم 5. لو بروتوكول دو كيوتو ا بور بوت. دونك كيوتو هو واحد البروتوكول، واحد الاتفاقية، واش شنو الهدف ديالها؟ واش لا بروتيكسيون دو لونفونس ولا لا لوت كونتر لا بوفرتي ولا لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون ولا لا لوت كونتر لو سيدا؟ الوغ هاد كيوتو هادي الهدف ديالها هو لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون، يعني حماية البيئة من تسرب الغازات و ليفي دو سير. دونك هذا هو البروتوكول ديال كيوتو، هذا هو لوبجيكتيف ديالو. لا كيسيون الاخرى هذه في التاريخ، قريناها في التاسعة انا باقا عاقله. لا باتاي دو des trois rois entre le Maroc et le Portugal est aussi nommée واش لا باتاي ديسلي ولا لا guerre de تطوان ولا لا باتاي دو واد المخازين ولا لا باتاي دو زلاقة؟ الوغ هاد المعركه هذه ديال الملوك الثلاث عندها سميه واحده اخرى. شنو هي هاد السميه؟ واش معركه إسلي ولا حرب تطوان ولا معركه واد المخازين ولا معركه زلاقه؟ الاسم الاخر ديال هاد المعركه ديال الملوك الثلاث هو معركه وادي المخازين. Alors la flexibilité du dirham est entrée en vigueur en 2018 le mois de janvier, mars ولا février ولا avril. Alors la bonne réponse هنايا هي janvier. Dans quel pays ont été organisés les Jeux olympiques d'hiver 2018؟ في إينا بلاد كانت تنظم الألعاب الأولمبية ديال الشتاء 2018؟ واش في كندا ولا كوري دو سود كوريا الجنوبية ولا في النرويج ولا في USA؟ الجواب الصحيح هو سي، كانت تنظمات في كوريا الجنوبية. صراحة بالنسبة للثقافة العامة ما كايناش زعما شي خلطة سحرية اللي غنقول لكم تبعوها وغتجاوبوا جواب صحيح، مي هي الثقافة العامة باش تولي انسان عندك ثقافة عامة خاص وقت. ما غاديش تقول اليوم انا غنولي مثقف وصافي الغد اللي غتفيق غتلقى راسك راه ولات عندك ثقافة عامة. دونك خاص شوية ديال الوقت، خاص الانسان يكون مواكب شنو واقع في العالم وكيتفرج بزاف في الاخبار وشحال من حاجه صافي. لا كيسيون الاخرى قال لك dans l'histoire de la participation du Maroc en phase finale de la Coupe du Monde, le premier but a été marqué ou a été réalisé par Asila, Faras, باموس ولا حمان؟ قال لك في التاريخ ديال المشاركه ديال المغرب في كأس العالم شكون اللي سجل اول هدف؟ واش أصيلة ولا فراس ولا باموس ولا حمان؟ الجواب الصحيح هنايا هو حمان. الجواب دي هو أول واحد سجل هدف في المشاركة ديال المغرب في كأس العالم. Le WAC a remporté la Ligue des champions d'Afrique 2017 en battant واش الأهلي ولا Espérance sportive de Tunis ولا TP مازومب ولا الزمالك؟ دونك مع من لعب هذا ماشي المغرب، الوداد مع من لعبات في لا ليغ ديال لي شامبيون دافريك في 2017؟ الجواب الصحيح هنايا هو كان لعب مع الاهلي.
Donc voilà, هذا هو الجواب الصحيح هي la réponse A. La question الأخرى قال لك parmi les 4 villes marocaines suivantes, laquelle est la capitale de la culture arabe pour 2018. قال لك من بين هذه المدن المغربية شكون هي المدينة اللي كانت هي العاصمة ديال الثقافة العربية في 2018؟ واش فاس ولا مكناس ولا مراكش ولا وجدة؟ الجواب الصحيح هو وجدة. Quel est le titre du film japonais qui a remporté la Palme d'Or lors du festival de Cannes 2018؟ شكون هو الفيلم الياباني اللي خدا فوالا اللي ربح في هذيك في الفيستيفال ديال كان في 2018؟ واش لي في دو سولي ولا everybody knows ولا burning ولا une affaire de famille؟ الجواب الصحيح هنايا هو دي une affaire de famille. لا لاحظتوا كيسولوكم في اي حاجه في الفن في في الايكونومي في السياسه في اي حاجه. Une adresse IP version 6 est une série de واش 32 بت ولا 96 ولا 64 ولا 128؟ الجواب الصحيح هنايا هو دي 128. La question الأخرى كتقول لك مازن est une agence marocaine opérant dans le secteur. هاد مازن هادي واش قال لك واش خدامه في اين قطاع؟ واش القطاع ديال دي زينيرجي رونوفلابل يعني الطاقات المتجدده ولا لاندستري ايرو ولا لينيرجي ايرونوتيك ولا لاندستري اوتوموبيل ولا لاغرو اليمونتير؟ الجواب الصحيح هنايا هو لي زينيرجي رونوفلابل. هاد مازين هادي خدامه في القطاع ديال الطاقات المتجدده. La question الأخرى قال لك quelle est la nationalité de l'actuel SG؟ SG كتعني secrétaire général des Nations Unies. شنو هي الجنسية ديالو؟ واش كوريين ولا بورتوغيز ولا مكسيكان ولا سويس؟ الجواب الصحيح هو سي بورتوغيز. Alors la question الأخرى قال لك quel est là en 2017 qui a été élu le meilleur sportif au Maroc؟ شكون هو اللي كان صوتوا عليه باش يكون افضل رياضي في المغرب في 2017؟ واش عصام العراقي ولا مهدي بن عطيه ولا محمد ربيعي ولا طارق السكتيوي؟ كافضل رياضي كان هو محمد ربيعي في 2017. بالنسبه لعصام العراقي وطارق السكتيوي واحد كان كافضل مدرب والاخر كان كافضل لاعب، ولكن افضل رياضي هو محمد ربيعي. قال لك la peur des hauteurs et des lieux élevés. الخوف من الاماكن العاليه. هاد الفوبيا هذه شنو كنسميوها؟ واش لايغوفوبي ولا لابيفوبي ولا لايغودروموفوبي ولا ليلا فوبي؟ نورمالمون هاد الفوبيا هذه سميتها لاكروفوبي، يعني حتى وحده من هادو، ولكن تقدروا ديروا لايغوفوبي حيت لايغوفوبي بحال هي ولا لايغودروموفوبي كيعنيو الخوف من السفر في الطيارات، يعني الخوف من الاماكن العاليه، تقريبا نفس الكونسيبت، ولكن لا peur des hauteurs et des lieux élevés كنسميوها لاكروفوبي. لا كيسيون الاخرى قال لك quel est le plus petit élément de la matière connu à l'heure actuelle؟ شكون هو اصغر عنصر للماده يعني اللي معروف لحد الان؟ واش لاتوم ولا الالكترون ولا لو نوترون ولا الكوارك؟ هنايا الجواب الصحيح هو دي لو كوارك. La question الأخرى قال لك le siège de l'OTAN se trouve à Berlin, Bruxelles ولا لوكسمبورغ ولا ستراسبورغ؟ الجواب الصحيح هنايا هو بروكسل. السياج دو لوطون هو زعما بحال قلتي الممر سميتو اوطون كاين في بروكسل. Quelle est la date officielle prévue pour la sortie du Royaume-Uni de l'Union européenne؟ في إنا دات، في إنا زعما في إنا تاريخ كان يعني متوقع أو كان مخطط أنه الأمم المتحدة تخرج من الاتحاد الأوروبي؟ واش في سبتمبر 2018 ولا ديسمبر 2018 ولا مارس 2019 ولا جوان 2019؟ الجواب الصحيح هنايا هو مارس 2019. لا كيسيون الاخرى قال لك لا بينانسول ايبيريك، شبه الجزيره الايبيريه، واش
كتعني l'ensemble de la botte italienne, ou la comprend l'Espagne et le Portugal, يعني فيها l'Espagne et le Portugal, ou la est un autre nom pour désigner la Bretagne, ou la est un autre nom pour désigner l'Espagne. واش زعما سميه اخرى ديال اسبانيا ولا سميه اخرى ديال لا بريطاني. الجواب الصحيح هنايا هو بي، شبه الجزيره الإيبيرية فيها اسبانيا والبرتغال. Après sa réintégration à l'UA, le Maroc, l'Union africaine, UA هي l'Union africaine, pardon, le Maroc a présenté sa candidature d'adhésion à واش المغرب يعني قدم الكانديداتور ديالو l'adhésion l'INA communauté. واش لوا بي اي ولا سي او ام ا سي ولا سي او دي او ا او ولا او ام ا. الجواب الصحيح هنايا هو سي، سي او دي او ا او. هي الكوميونيتي اللي قلنا قبيله ديال لي زيتا افريكان. Alors quelle est la capitale de l'Australie؟ العاصمة ديال أستراليا واش اسمحوا لي، واش أدلايد ولا كامبيرا ولا ميلبورن ولا سيدغي هذيك ال جو بونس. دونك بريف الجواب الصحيح هنايا هو بي، كامبيرا هو الجواب الصحيح، هي العاصمة ديال l'Australie. La première destination mondiale de vacances est، يعني أول وجهة عالمية للسفر واش هي كندا، لإسبانيا ولا لا فرنسا ولا يونايتد ستيت. الجواب الصحيح هو فرنسا، في 2018 كان توجه ليها 90 مليون مسافر. لا كيسيون الأخرى قال لك la 22e édition du printemps du livre et des auteurs tenue du 19 au 22 avril 2018 a eu lieu à واش فاس، مراكش، مكناس ولا طنجة. هذا واحد المهرجان ديال الكتاب وديال الكتاب في اي مدينه كان في هذا العام هذا، واش فاس ولا مراكش ولا في مكناس ولا في طنجة. الجواب الصحيح هنايا هو طنجة. لا كيسيون الاخرانيه في لا كولتور جينيرال قال لك جو بونس الاخرانيه هذه وي، قال لك كيلي لو بلو بوتي ايتا دو موند، اصغر دولة في العالم، واش لو فاتيكان، موناكو ولا توفالو ولا نورو. الجواب الصحيح هنايا هو لو فاتيكان، الفاتيكان. صافي دونك دابا غادي ندوزو اللغة الفرنسية، حتى هي كدوزوها في 20 دقيقة. كيعطيوكم دي كيسيون في الغرامير وفي الكونجوغيزون، في الاورثوغراف، سانتاكس، بونكتواسيون et ainsi de suite. Donc la première question قال لك choisissez la phrase correctement orthographiée. اختاروا الجملة اللي لورثوغراف ديالها صحيح، يعني مكتوبة بشكل صحيح. ملي كنقول لورثوغراف يعني الحروف واللي ماجوسكول ولي مينوسكول. Les touristes ont toujours apprécié l'hospitalité marocaine. هنا إلا لاحظتوا عطينا ماروكان، عطيها لينا بإم ماجوسكول. Les touristes ont toujours apprécié l'hospitalité marocaine. هنا عطينا touriste avec T majuscule. Les touristes ont toujours apprécié l'hospitalité marocaine. هنايا ما عطينا حتى شي ماجوسكول من غير لي، من غير لارتيكل لي اللي بادين به لا فراز. ولا les touristes ont toujours apprécié l'hospitalité marocaine. هنا عطينا T ديال touriste majuscule ولي حتى هي majuscule وماروكان حتى هي ماجوسكول. هنا الجواب الصحيح هو سي، لي touristes ont toujours apprécié l'hospitalité marocaine. ملي كتكون عندنا هنايا عندنا ماروكان l'hospitalité marocaine، دونك ماروكان هو l'adjectif ديال l'hospitalité، الكرم المغربي. ما غنديروش ليه ماجوسكول، غنديرو ماجوسكول غير في لارتيكل لي حيتاش بادين به الجمله. Les employés ont accueilli la nouvelle de leur licenciement avec effarement. قال لك الموظفين تلقاو الخبر ديال الفصل ديالهم عن العمل avec effarement. شنو كتعني هاد effarement؟ واش كتعني كولير، كتعني غضب، دوت، شك، étonnement فجأة، يعني كانوا بدهشة ماشي فجأة، بدهشة، ولا تريستيس بحزن. هنايا المعنى ديال effarement هو étonnement، يعني تلقاو الخبر ديال الفصل ديالهم من العمل بدهشة. Parmi les phrases suivantes, laquelle contient un participe passé mal accordé؟ فهاد الجمل هادو عندنا des participes passés. صافي نتوما كلكم عارفين participe passé.
فينا هي الجملة اللي فيها ان participe passé داير لاكور بشكل غلط. مي كنقول لاكور يعني او الفيمينين و اس البلوريال. واش les pièces que j'ai vu jouer ou là combien avez-vous rencontré de personnes rencontrées, il s'est construit une maison ou là ils se sont lavé les mains. هنايا الجواب او le participe passé mal accordé هو laver. Ils se sont lavé les mains. Normalement les verbes pronominaux كنديروا لهم l'accord ديما, ولكن هنايا عندنا le verbe se laver تابعوا un complément d'objet direct. ملي كيكون عندي ان verbe pronominal تابعو ان complément d'objet direct بحال ils se sont lavé quoi, ils se sont lavé les mains. donc les mains هو ال complément d'objet direct, donc laver ما غاديش نديرو لها لاكور, غتبقى فيها او accent وغنحبسو. كنا نقدروا نقولوا les pièces que j'ai vu jouer, ولكن هنايا علاش ما درناش vu, علاش ما درناش ليها او اس واخا عندنا لي بيس اللي هو complément d'objet direct سابق لينا لو verbe, علاش ما درناش او اس حيتاش تابعوا ان verbe infinitif. ملي كيكون عندي participe passé تابعوا ان verbe infinitif شنو كنشوف هذاك الفيرب شكون اللي كيدير ليه ديك لاكسيون, شكون كيدير ديك لاكسيون ديال داك الفيرب. مثلا لي بيس كو جي في جوي, مثلا لي بيس تياترال المسرحيات اللي شفتهم كيتلعبوا, شكون اللي كيلعب دوك المسرحيات؟ كيلعبوهم الممثلين. دونك لي بيس ماشي هو لو سوجي, ماشي هو اللي كيدير لاكسيون ديال جوي, دونك هنا ما غاديش ندير لاكور. ملي كيكون عندي لو كومبليمون دوبجي ديريكت هو اللي كيدير لاكسيون ديال لو فيرب ديال الانفينيتيف, هنايا كندير لاكور. مي هنايا ما عنديش السوجي اللي كيدير لاكسيون ديال جوي هما لي زاكتور و لي زاكتريس ماشي لي بيس, دونك انا ما غاديش ندير لاكور. دونك الجواب هنايا هو ils se sont lavé les mains, ما خصهاش تكون فيها او اس. Cette personne sans emploi a réitéré sa demande d'inscription dans diverses agences d'intérim. هنايا هاد la même question كانت درت حتى في les espèces. هاد الجملة هادي كانت تعاودات في les espèces. دونك هاد réitérer شنو كتعني, واش expliquer ولا répéter ولا exprimer ولا annuler. الجواب الصحيح هنايا هو بي, répéter يعني كيكرر, كان كيعاود الطلب ديالو للتسجيل في بزاف ديال الشركات باش يخدم. Alors choisissez la phrase correctement orthographiée. هنا غادي نختاروا الجملة. انا راه فهاد الاسئله كاملين كيكون جاوب واحد اللي صحيح. choisissez la phrase correctement orthographiée. اختار الجملة اللي مكتوبة بشكل صحيح. Le héros de cette histoire a gentiment ما كاتبين انا gentiment a gentiment aidé son voisin. هذه بعدا غلطة, علاش؟ حيتاش héros ما فيهاش اس و gentiment ماشي هكا كتكتب. Le héros de cette histoire donc هذه باينة a gentiment aidé son voisin, حتى هي غلطة حيتاش héros ما فيهاش اس, héros ديما كتكون فيها اس واخا في singulier. gentiment صحيحة ولكن héros غلطة. Le héros de cette histoire a gentiment aidé son voisin, هذه غلطة حيتاش هذا l'adverbe gentiment فيه دو زال ماشي هكا كيتكتب. دونك لا فراز اللي صحيحة هي لو héros, هي دي لا فراز دي. لو héros de cette histoire a gentiment aidé son voisin. البطل ديال هاد القصة عاون بطريقة لطيفة الجار ديالو. صافي دونك جونتيمون مكتوبة بشكل صحيح, لو héros حتى هي. Complétez la phrase suivante avec le mot qui convient. غادي نكملوا هاد الجملة هادي بالكلمة المناسبة. Ce sont des choses futiles. وعطينا فراغ. Personne n'attache d'importance. باش غنكملوا هاد لا فراز, واش بدون ولا auquel ولا que ولا ou. Alors attacher une importance. Attacher une importance كتعني كتعطي أهمية. Donc كنقولوا attacher une importance à quelque chose. صافي. Attacher une importance à quelque chose. Donc ملي غنقلبوا لا فراز غتولي لينا auquel. صافي دونك غتكون ce sont des choses futiles auxquelles personne n'attache d'importance. هاد الاشياء تافهه اللي حتى شي واحد ما كيعطيها اهميه. صافي دونك auquel كال عندنا غادي تاخد دو زيل او اس حيتاش كترجع لينا على les choses féminin pluriel. Cet homme فراغ les habits sont déchirés mendie au coin de la rue. هذا الراجل هذا اللي حوايجو مقطعين راه كيطلب في القنت ديال الزنقه. باش غنكملوا هاد لا فراز هادي, واش بكو ولا بدون
ولا auquel ولا à qui. Alors كنقولوا les habits de quelqu'un ولا les habits de cet homme. Donc ملي غادي نقلب la phrase cet homme غادي نقول dont cet homme dont les habits sont déchirés يعني هذا الراجل اللي حوايجو مقطعين راه كيطلب في لو كوان ديال الزنقه في القنت ديال الزنقه. دونك dont avec D O N T. Au cours de cette audience, vous et moi, faragh, intérêt à répondre honnêtement aux questions du juge. Donc هنا باش غادي نكملوا واش avec ولا avant ولا et a i ولا en o n t. alors هنايا عندنا vous et moi نتوما وانا. باش غادي نعوضوا نتوما وانا؟ انا كنتكلم نتوما وانا دونك المتكلم في الجمع انا ونتوما هي نحن. نحن شنو كنديروا معاها يعني نو نحن نو. شنو كنديروا مع نو في لو فيرب avoir كنديروا معاها avant. دونك غادي نقولوا vous et moi avons intérêt à répondre honnêtement aux questions du juge. Donc la bonne réponse il y a B. Le metteur en scène faragh les rôles entre les acteurs lorsqu'il faragh un bruit sourd venant des coulisses. Alors on a عطينا deux verbes, عطينا le verbe répartir ou le verbe entendre ومصرفينهم في des temps différents. Alors واش غنقولوا répartissez entendez ou la répartie entendit ou la répartissez entendez ou la répartie entendez. هنايا عندنا deux actions صافي. كاينه لاكسيون عندنا لاكسيون الاولى واخده لينا وقت طويل وكاينه لاكسيون الاخرى اللي كتجي وكتهرس لينا ديك لاكسيون وطرات بشكل مفاجئ. لو ميتور اون سين يعني داك اللي كيقاد لا سين كان كيخدم مع كان كيفرق الادوار على الممثلين وهو يسمع واحد الصوت اولا واحد لو بغوي صوت مزعج جاي من الكواليس. دونك هنايا عندنا لاكسيون طويله هي انه كان كيوزع الادوار على الممثلين وفجاه جات واحد لاكسيون واحده اخرى وهرسات ليه ديك لاكسيون الاولانيه اللي كان كيديرها بوقت طويل. دونك ملي كتكون عندي واحد لاكسيون طويله وكتجي وحده كتهرسها اللي كطرا فجاه لاكسيون طويله كنديرها في لامبارفي ولاكسيون اللي كتجي تهرسها يعني اللي كطرا فجاه كنديرها في الباسي سامبل. دونك هنايا لا بون ريبونس هي سي répartissez entendit. Le metteur en scène répartissait les rôles entre les acteurs lorsqu'il entendit un bruit sourd venant des coulisses. Alors la question الأخرى قال لك quand vous étudierez la conjugaison, vous devrez apprendre à faragh, les faragh, active et passive ou encore le passé simple et le subjonctif imparfait. On a différencier voix avec ES, différencier T avec voix ES, différencier C avec voix avec X, différencier T avec voix avec X. Alors le verbe différencier يعني كتفرق كتعرف زعما تفرق ما بين هذه وهذه جايه من ديفيرون يعني كتعرف نقاط الاختلاف ما بين حاجه وحاجه كتكتب بالسي ماشي بالتي. او فوا لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف كتكتب باكس. دونك لا بون ريبونس هنايا هي سي ديفيرونسيي فوا. دونك غادي نقولوا vous devrez apprendre à différencier les voix actives et passives ou encore le passé simple et le subjonctif imparfait. Cet arbre là au fond du jardin à plus de 200 ans. هاد الشجرة هادي عندها أكثر من 200 سنة. alors set كيفاش غنكتبوها واش بسي او تي ولا سو ولا set؟ هنايا عندنا arbre c'est un nom masculin كنقولوا un arbre وكيبدا لينا بفوايل. ملي كيكون عندنا un nom masculin كيبدا بفوايل وكنبغيو نديرو ليه un adjectif démonstratif كنديرو ليه سي او تي cet arbre. نورمالمون هي راه سو ولكن كتجينا في النطق ثقيله سو arbre دونك كنزيدو تي وكتولي لينا cet arbre وكتولي سهله في النطق. cet arbre là au fond du jardin à plus de 200 ans. هنايا innocent اللي غنديرو واش sans avec s ولا sans s عنده اكثر من 200 سنه. sans ما كديرش ما كتاخذش كاع الاس ديال بلوريال دونك غادي نديرو sans بلا اس. دونك الجواب الصحيح هو A. Cet arbre-là au fond du jardin a plus de 200 ans. Ensuite, عطينا le verbe parler ou le verbe pouvoir. Parle plus fort
pour que je فراغ t'entendre واش parler ولا parle دونك انا parler ما غاديش نديروها يعني لا ريبونس الاولانيه غلطه علاش حيتاش عندنا ابري عندنا t'entendre ما قالش ليه vous entendre عندنا تي دونك هنايا كون بغينا نديرو parler خاص هنا تكون vous puisque عندنا تي دونك هنايا ما غنصرفوش لو فيرب مع ما غنصرفوهش مع vous ما يمكنش شي غنصرفوه مع vous شي غنصرفوه مع tu ما جاياش parle واش parle ب اس لو فيرب لي فيرب ديال البروميير جروب ملي كنصرفوهم في لامبيراتيف مع تو ما كنديروش ليهم اس كتجي parle ب او دونك الثانيه حتى هي غلطه دونك بقات لينا سي و دي parle بجوجهم مكتوبين بنفس الطريقه بقات لينا واش بويس ولا بو هنايا الا لاحظتوا عندنا بور كو عندنا لو بوت وعندنا كو ملي كيكون عندنا اون فراز اللي فيها لو بوت فيها افان كو بور كو المهم بحال هكا لي فيرب اللي وراها كنصرفوه في لو سوبجونكتيف صافي pour que je puisse t'entendre le verbe pouvoir في subjonctif كنقولوا que je puisse que tu puisses etc donc parle plus fort pour que je puisse t'entendre يعني تكلم بصوت مرتفع باش نقدر نسمعك donc la bonne réponse هنايا هي C extraire quelque chose de la terre c'est ملي كنخرجوا شي حاجه من الارض كنجبدوها من الارض شنو كنسميو كنديروا واش اكزورتي ولا اكزيبي ولا اكزومي ولا اكزالي هنايا لا بون ريبونس هي بي اكزومي يعني كتخرج شي حاجه بحال مثلا كتخرج شي جوته من الارض ولا شي حاجه بحال هكا la fonction de M apostrophe dans la phrase mon père m'a remis les clés de la voiture et واش un pronom personnel ou la COI de a remis les clés ou la COD COI هو complément d'objet indirect ou la COD complément d'objet direct ou la complément circonstanciel هنايا لا بون ريبونس شنو هي قبل ما نقول لكم لا بون ريبونس نشرح لكم بعدا كنقولوا mon père ولا كنقولوا remettre quelque chose à quelqu'un كتعطي شي حاجه لشي واحد دونك هنايا هاد مو هادي الا بغينا نرجعوها نقولوها بطريقه اخرى غنقولوا mon père a remis les clés à moi دونك كاين موا وكاين قبل منه لا بريبوزيسيون ا ملي كتكون عندي لا بريبوزيسيون ا ما بين الكومبليمون وما بين لو فيرب هنايا كنسميوه ان كومبليمون دوبجي انديريكت يعني كاين بينو وبين لو فيرب كاين لا بريبوزيسيون ا دونك mon père a remis les clés à moi كتجي شويه ما جاياش في السانتاكس دونك كنقولوا mon père m'a remis les clés دونك هاد ام هادي ولا هاد مو لا فونكسيون ديالها هي ان كومبليمون دوبجي انديريكت دونك لا بون ريبونس هي بي En fin de réunion, la discussion est devenue oiseuse. Je suis alors partie. Oiseuse, شنو كتعني نتوما الا لاحظتوا راه كتبينا اونغا شنو كتعني واش utile importante ولا vaine ولا intéressante oiseuse كتعني شي حاجه اللي ما فايده بحتى شي حاجه غير مفيده دونك لا بون ريبونس هنايا هي vaine هذا هو السينونيم ديال oiseuse صافي vaine ما عندها حتى معنى ما عندها حتى شي اهميه Complétez le proverbe suivant. Pierre qui roule n'amasse pas wesh. Sable ou la mousse ou la déchet ou la débris. هنايا la bonne réponse هي mousse. كنقولوا Pierre qui roule n'amasse pas mousse. تقلبوا على هذا البروفيرب في جوجل غادي تلقاوه. Quelle est la phrase qui se rapporte le mieux au proverbe les absents ont toujours tort. هنا عاطينكم 4 ديال الجمل ولا 4 ديال لي بروفيرب وحدين اخرين وقال لك فينا هو اللي عنده تقريبا نفس المعنى ديال les absents ont toujours tort les absents ont toujours tort يعني الغائبين ديما كيكونوا مخطئين يعني من حقك انك تخطئهم بما انهم ما كاينينش ما يمكنش يدافعوا على راسهم دونك ممكن انه الراي ديالهم ما كيهمش ممكن اولا الراي ديالهم ما كيهمش ولا الراي ديالهم ما غيفيد بحتى شي حاجه دونك ممكن بسهل انك تاخذ قرار بلا ما يكونوا هما هذا هو تقريبا المعنى ديال لي زابسون اون توجور تور دونك هنايا شنو هو المعنى ديال تقريبا البروفيرب اللي عنده نفس المعنى ديال هذا البروفيرب هذا واش كي فا على شاس بير سا بلاص ولا ان نوم افيرتي اون فو دو ولا كي نافونس با ريكول ولا بيير كي رول ناماس با موس هنا لا بون ريبونس هي ا كي فا على شاس بير سا بلاص
La question الأخرى قالك choisissez l'expression à laquelle renvoie le pronom en gras dans la phrase suivante. Tout problème complexe est vécu comme une énigme tant qu'on ne s'en est pas fait une représentation précise. Il faut que l'élève y recherche des indices significatifs. هاد ان هادي en علاش كترجع لينا هاد البرونون هذا واش راجع لينا على دو بروبليم ولا دو لينيغم ولا دي انديس ولا دو لا ريبريزونطاسيون. هاد البرونون هذا راجع لينا على دو بروبليم صافي. Choisissez la phrase correcte du point de vue de la syntaxe et de la ponctuation. غادي نختاروا الجملة الصحيحة من ناحية ديال السانتاكس ومن ناحية ديال علامة الترقيم. Le livre de l'épreuve de français est un excellent outil. Deux points, on y trouve dans ce guide toutes les explications nécessaires à une bonne préparation à l'examen. Wallah, le livre l'épreuve de français est un excellent outil car on y trouve dans ce guide toutes les explications nécessaires à une bonne préparation à l'examen. Wallah, le livre l'épreuve de français est un excellent outil. Deux points, on trouve dans ce guide toutes les explications nécessaires à une bonne préparation à l'examen. Wallah, le livre l'épreuve de français est un excellent outil où on y trouve toutes les explications nécessaires à une bonne préparation à l'examen. هنايا الجواب الصحيح هو السي. علاش؟ حيتاش لا فراز الاولانيه عطينا دو بوين وكتبين لينا on y trouve dans ce guide. نورمالمون ملي كتكون عندنا y ما كنعاودوش هذا ما كنعاودوش لو سبستانتيف كنعوضو كنعوضوه بداك نعوضوه مثلا بهذاك الكتاب بلا ما نعاودوه. حنا اصلا كنستعملوا باش ما نديروش لا ريبيتيسيون. دونك هنايا واخا داروا خلاو لينا دون سو غيد. دونك هذه راها غلطه. لا فراز الثانيه داروا لينا لا كوز الوغ كو هذه ما عندهاش علاقه ديال السببيه. لا فراز الثالثه داروا لينا دو بوين وفسروا لينا علاش هذا الكتاب هذا لي بروف دو فرونسي علاش كيتعتبر مزيان. Deux points, وشرحوا لينا علاش. On trouve dans ce guide toutes les explications nécessaires pour une bonne préparation à l'examen. Ça fait on trouve dans ce guide ما داروش لينا y donc on trouve dans ce guide خلاو dans ce guide وحيدوا y. إلا بغينا نحيدوا dans ce guide إلا بغينا نديروا y خاصنا نحيدوا dans ce guide غنقولوا on y trouve بحال هكا. والثالثه حتى هي كاتبين لينا ou on y trouve toutes les explications. ما يمكنش دايرين لنا او y ما يمكنش نديروهم بجوج. خاص مثلا نقولوا ou on trouve toutes les explications ولا on y trouve toutes les explications. Alors, Malika a interrogé son fils. As-tu bien dormi hier? Au style indirect, c'est un discours direct. بغينا نرجعوا le discours indirect. واش غنقولوا Malika a interrogé son fils s'il avait bien dormi hier. Malika a interrogé son fils s'il a bien dormi hier, s'il a bien dormi la veille. Malika a interrogé son fils s'il a bien dormi hier. Malika a interrogé son fils s'il avait bien dormi la veille. Alors هنايا la bonne réponse هي B. ملي كيكون عندي لو فيرب انترودكتور في الباسي كومبوزي لي فيرب ديال لو ديسكور يعني لي فيرب اللي كيكونوا ما بين لي غيومي كندخلوا عليهم لي موديفيكاسيون. ملي كيكون لو فيرب انترودكتور في البريزون ما كنديروش دي موديفيكاسيون على لي فيرب اللي ما بين لي غيومي. لي فيرب انترودكتور هو سانتيروجي هنايا مصرف لينا في الباسي كومبوزي دونك غندخلوا دي موديفيكاسيون على لو فيرب افوار. ملي كيكون عندي لو فيرب في لي انتر غيومي مصرف في لو بريزون في لو ديسكور انديريكت كنردو في لامبارفي. Donc Malika a interrogé son fils s'il avait bien dormi la veille. و hier غادي تولي la veille ما غتبقاش hier. هنايا خاصكم ترجعوا لو كور ديال لو ديسكور ديريكت ولو ديسكور انديريكت. انا ما يمكنش ليا نشرحو كامل دابا خصني ندير لي فيديو واحد اخر. Quelle est l'expression correcte? شكون هي العبارة الصحيحة؟ واش je vous serai gré de bien vouloir, je vous serai avec AIS gré de bien vouloir, je vous saurai gré de bien vouloir ou là je vous saurai gré de bien vouloir.
هنا كنقولوا savoir gré يعني ممتن reconnaissant وكنصرفوه في le conditionnel présent. Donc غنقول je vous saurai avec AIS gré de bien vouloir. Donc la bonne réponse il y a D. Quel est le pluriel de soupirail? Wesh soupiro ou la soupirail avec S ou la soupiro avec EAUX ou la soupirail avec 2 L. La bonne réponse il y a A, soupiro. هنايا la question قالك quel est l'intrus أوجد الداخل واش فيستيفال نارفال كارنافال ريغال. هنايا l'intrus هو نارفال هي اللي ما عندهاش تقريبا نفس المعنى ديال الكلمات الأخرى. lequel de ces mots prend 2M في إينا كلمة خاص يكون عندي 2M واش rapidement ولا allègrement ولا alarmant ولا méchamment. هنايا méchamment هي اللي خاص تكون فيها 2M حيتاش سي ان adverbe l'adjectif ديالو كيسالي ب ANT. دونك ملي غنبغي نحولو الادفيرب غندير ا 2 ان تي. هذه هي القاعده. لا كيسيون الاخرى قالك dans son sac il y a au moins 100 billes. 100 billes. Dans cette phrase les mots sans et sans wesh synonyme antonyme homographe ولا homonyme. alors هاد 100 هادي 100 الاولانيه و 100 الثانيه واش ce sont des synonymes يعني عندهم نفس المعنى. انتونيم عندهم معنى ديال التضاد ولا اوموغراف عندهم نفس الكتابه ولا اومونيم يعني كيتسمعوا بنفس الطريقه يعني كنسمعوا بحال كنسمعوا نفس الكلمه. دونك الجواب الصحيح هنايا هو اومونيم. Après le traitement, l'eau retourne à la rivière. La voix passive ديال هاد la phrase بغينا نحولوها لا voix passive. واش غنقولوا l'eau retourna à la rivière après le traitement ولا après le traitement l'eau sera retournée à la rivière ولا après le traitement l'eau est retournée à la rivière ولا la transformation est impossible. هنا الجواب الصحيح هو D. هاد la phrase هادي ما يمكنش نرجعوها لا voix passive. Je me demande ce qui se passe avec toi. Tu sembles avoir le diable au corps. Tu as beaucoup d'entrain. هاد avoir le diable au corps شنو كتعني؟ واش avoir peur ولا perturber ولا manifester une grande énergie ولا stresser. الجواب الصحيح هنايا هو B. manifester une grande énergie. كنقولوا il a le diable au corps يعني فيه طاقة كبيرة تيتحرك بزاف. Qu'il ait obtenu les félicitations du jury, je n'arrive pas à فراغ croire. باش غنعمرو داك الفراغ واش en croire ولا y croire ولا me croire ولا les croire. الجواب الصحيح هنايا هو C. غنقولوا à y croire. alors la question ما قبل الأخيرة قالك je vous فراغ quand je فراغ ma décision. alors هنايا عندنا deux actions. واش عندنا le verbe prévenir وعندنا le verbe prendre la décision. هاد لي deux actions المعنى ديال هاد الجمله هو انني غادي نعلمكم ملي غناخذ القرار ديالي. هنايا عندنا deux actions نعلمكم وناخذ القرار ديالي. واش انا خديت القرار ديالي دابا مازال واش انا علمتكم مازال. دونك لي deux actions غادي يطراو بجوجهم في المستقبل. صافي انا باقي ما خديتش القرار ديالي وباقي ما علمتكمش يعني حتى مستقبلا غادي ناخذ القرار ديالي وغادي نعلمكم. ملي كيكونوا عندنا دو اكسيون في المستقبل كتكون وحده غادي تسبق الاخرى. هنايا ان اكسيون اللي غادي تسبق واش غادي نعلمك لو فيت ديال انني نعلمك ولا لو فيت ديال انني ناخذ القرار عاد غادي نعلمك. دونك لو فيت ديال انني جو برون ما ديسيجن هي لاكسيون اللي غادي طرا الاولانيه ولاكسيون اللي غادي طرا ابري هي غادي نعلمكم. دونك ملي كيكونوا عندي دو اكسيون غيطراو في الفيتور وبجوجهم كيكونوا وحده فيهم كتكون سابقه الاخرى. هذيك اللي كتكون سابقه كنصرفها في الفيتور انتيريور واللي كتجي من بعد الاخرانيه كنصرفها في الفيتور سامبل. الفيتور انتيريور هو ملي كنصرف لوكسيليير اتر ولا افوار في الفيتور سامبل وكنزيد عليه البارتيسيب باسي ديال لو فيرب. دونك هنايا لا بون ريبونس هي je vous préviendrai quand j'aurai pris ma décision. Donc la bonne réponse هنايا هي D. préviendrai مصرف في الفيتور aurait pris le verbe prendre مصرف في الفيتور antérieur. La question 100 étant partis à l'aube les alpinistes ont atteint le sommet à 9 heures.
هنايا عندي étant partie. Partie c'est un verbe ديال troisième groupe كيتصرف مع l'auxiliaire être. دونك في البارتيسيب باسي ديالو غادي يدير لاكور. دونك بارتي غادي تكون avec s. Les alpinistes ont atteint. عندنا لو verbe atteindre. البارتيسيب ديال لو verbe atteindre كيتكتب ب EINT. دونك لا بون ريبونس هنايا هي D. Étant partis à l'aube, les alpinistes ont atteint le sommet à 9 heures. دونك صافي هذه كانت هي لا ديرنيير كيسيون ديال هاد فوالا ديال هاد الكونكور هذا. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا. الا بغيتوا دي كور هكا ديال فرونسي غير كتبوهم ليا في لي كومونتير. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نديروا كوريكسيون ديال الكونكور واحد اخر. وبسلام عليكم، كنتمنى لكم التوفيق.